سلام البنات. اليوم وصفه ديال العدس اللي كلشي كيعرفها، حتى انا كنت من المبتدئات قبل وما كنتش كنعرف نصايب العدس، دونك كنت كنقلب عليه وقررت انني نشارك الوصفه ديالي مع المتتبعات ديالي مبتدئات. الا كنتوا اول مره كتشوفوا لي فيديو ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس، تخليو لي لايك الا عجبتكم الوصفه، وكذلك عبروا معايا في التعاليق. ندوزوا للوصفه على بركه الله. غنحتاج العدس. لهاد العدس هذا فانا رقدته 3 سوايع في الماء باش ما يتحليش ملي نكون كنطيبو. غنحتاج كذلك الماء. بالنسبه لي انا كنستخدم الجزر كيجيني كيعطي واحد الدهاء الى العدس، تعجبني انا مع العدس، في نفس الوقت كيزيد قيمه غذائيه. واحد البصله، 2 مطيشات، المعدنوس، واحد ربيطه، والثوم. بالنسبه للعطريه اللي غنحتاجو فانا غادي ندير سكينجبير، زنجبيل، الفلفل الاحمر، الملح حسب الذوق، الكمون، الزعفران والفلفل الاسود. كذلك ما نساوش زيت الزيتون اللي هي مهمه بزاف في القطنيات بصفه عامه، ومركز الطماطم عندي هنا معلقه كبيره. في الطنجره غادي نوضعوا القليل من زيت الزيتون، ثم غادي نضيفوا داك البصله اللي حكيتها وعصرتها شويه من الماء ديالها، حكيتها في حكاكه اللي هي رقيقه. غادي نضيف داك الثوم اللي قطعته رقيق، وغادي نخليهم يتشحروا مع بعضياتهم. هيا بصيله مع الثومه تشحروا لنا واحد شويه. دابا غادي نضيف مطيشه اللي حيدت ليها الزريعه ديالها وعاد حكيتها في حكاكه غليظه، نشحرها مع هذا البصل والثوم. من بعد غادي نضيف داك المعدنوس، عندي هنا 3 معالق كبار تقريبا ديال المعدنوس. بالنسبه للطماطم مركزه ذوبتها في شويه ديال الماء باش تحليه، ثم غنضيف هذا الخليط. غنضيف هنا القليل من الماء، ثم غندوزو نزيدو العطريه. بالنسبه للملح فانا ناخذ واحد معلقه صغيره ديال الملح، واحد نص معلقه ديال الزنجبيل، واحد معلقه صغيره ديال الفلفل الاحمر. يمكنكم كذلك تستخدموا السودانيه الحار، واحد معلقه عامره ديال الكمون، واحد نص معلقه ديال الزعفران. ما نساوش كذلك الفلفل الاسود نص معلقه. غنضيفوا العدس من بعد ما صفيناه من داك الماء ديالو. نخلطوا مع هذا الخليط هذا، ونخليه واحد 10 دقائق، نسد عليه ونخليه واحد 10 دقائق باش يغلي في هذا الخليط هذا. العدس ديالي من بعد ما دوز 10 ديال الدقائق حتى غلى. دابا غادي نضيف له الخيزو اللي قطعناه دواور، وغادي نضيف له تقريبا كاس كبير ديال الماء، الكميه فين غيطيب لنا العدس ديالنا. ها هو العدس ديالي من بعد ما دوز 4 ساعه كيطيب. صفرات الكوكوط خليته واحد 4 ساعه، حليت عليه، ها هو راه واجد. غير نزيدوا ليه اللمسه الاضافيه اللي هي واحد شويه ديال زيت الزيتون في الاخير.
ثم غنضيفوا واحد القليل من الكمون، واحد معلقه صغيره غنزيدوا عليه الكمون. الا كان فيه الماء بزاف جهدوا ليه البوطه وخليوه حتى يتبخر شويه داك الماء باش ما يجيكمش عاود خفيف بزاف. اذا كما كتشوفوا صافي. بالنسبه لي راه واجد هو هذاك. هذا هو الشكل النهائي ديال العدس، زينته بالقليل من المعدنوس. كنتمنى تكون عجبتكم الوصفه، وما تنساوش تشتركوا في القناه وتضغطوا على لايك. السلام عليكم.